مرحبا. اليوم بدي اطبخ لكم طبخة استرالية شهية. انا طبخت لكم طلياني وطبخت لكم هندي، اليوم طبخة استرالية شهية. بس قبل ما اطبخ لكم الطبخة حابة اشارككم مشاركة حلوة، بما انه اليوم عيد الحب فأنا حابة أذكركم في إله بالسماء اللي هو إله المحبة. حابة أشارككم من إصحاح اللي بسموه إصحاح المحبة، اللي هو من كورنثوس الثالث عشر، كورنثوس الأولى إصحاح 13، اللي هو بيقول: المحبة تتأنى وترفق، المحبة لا تحسد، المحبة لا تتفاخر ولا تنتفخ ولا تقبح ولا تطلب ما لنفسها ولا تحتد ولا تظن السوء ولا تفرح بالإثم بل تفرح بالحق، وتحتمل كل شيء وتصدق كل شيء وترجو كل شيء وتصبر على كل شيء، المحبة لا تسقط أبدا. مكونات طبختنا عنا من 8 ل 10 فخاد دجاج، كاستين مرقة دجاج بكبار، كاسة ونص رز الياسمين، بصل أحمر، بصلة وحدة حمراء، عنا كاسة كبيرة تشيلي، و6 معالق كبار صويا، و3 معالق كبار سكر بني، معلقة كبيرة زيت نباتي، معلقة كبيرة جنجر مفروم، وعنا 4 أسنان توم مفروم. تقدروا انتوا تحطوا أكتر من 4 أسنان، اللي بحب طعمة يحس بطعمة التومة أكتر بيقدر يحط أكتر من 4 أسنان. الساعة ما بدي أبلش بعملان الصوص. Avec leur trémolo, balayé pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. تقدروا تجيبوا طنجرة مناسبة للفرن، ولا في الشارع بتقدروا تجيبوا صينية. أول مرحلة بدي أحط الرز بقاع الطنجرة، بنفرده على كل الصينية. بعد ما فردنا الرز بدي أحط الدجاج وأدهن عليه الصوص، وبعدين بنحط مرقة الدجاج. هسه أنا بدي أدهن الدجاج بالصوص. سلام قديش طبختنا رح تطلع تشهي. بعد ما درت المرقة بدي أحط البصلة بينات الدجاج. زيتات ونسكرها ونحطها بالفرن.
هيك أكلتنا جاهزة إنه نفوتها على الفرن لمدة 50 دقيقة. بعد 50 دقيقة افحصوا، غزوا الدجاجة، إذا شفتوها مستوية بتطلعوها وبتدهنوا عليها باقي الصوص وبتحطوها ل 20 دقيقة. وعلى درجة حرارة 180. بعد 50 دقيقة بالفرن بدي أدهن الفخار الدجاج بالصوص اللي بقي عندنا. شوف عشان نرجع نحمرها ل 20 دقيقة عشان تعطي لون كتير حلو. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé. بعد ما دهنا فخار الدجاج هسه انا بدي ارجعهم للفرن لمدة 20 دقيقة بس مش مغطى، يعني بدون الغطا. هيك اكلتنا جاهزة، هسه بدي ازينها بالبقدونس والسمسم. Regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, c'est payé. Mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour